السلام عليكم أعزائي التلاميذ والتلميذات، مرحبا بكم في فيديو تاني. في هذا الفيديو الثاني إن شاء الله سنقوم بتصحيح تمرين 6 في تصحيح التمرين السادس. وهنا التمرين السادس في الشكل الجانبي A B C D E F منشور قائم. منشور قائم. أولا بين أن D E F قائم بالزاوية في E. D E F مثلث قائم بالزاوية هنا في E. لتكون I منتصف E F I منتصف E F. أحسب دي إي، سنحسب هذه دي إي. ثم بعد ذلك ثانيا بين أن A دي عمودي على دي E. A دي هو الارتفاع عمودي على دي إي. ثم ثالثا بين أن حجم هذا المنشور القائم A B C D E F هو V يساوي 36 سنتيمتر مكعب. ثم رابعا قمنا بتكبير A B C D E فحصلنا على منشور قائم مساحة قاعدته هي 24 سنتيمتر مربع. يا ألف حدد نسبة التكبير. باء احسب حجم المنشور القائم المحصل عليه بعد التكبير. إذا لتصحيح هذا التمرين سنذهب مباشرة إلى الورقة ونصحح. السلام عليكم أعزائي التلاميذ، مرحبا بكم في هذا الفيديو الذي سنقوم فيه بشرح تمرين السادس من سلسلة الهندسة الفضائية. إذا التمرين لدينا منشور قائم قاعدته DEF وارتفاعه AD. إذا هنا السؤال يقول نبين أن المثلث DEF بمعنى هذه القاعدة قائم الزاوية في E، قائمة الزاوية في E. إذا كيف سنبين؟ سنطبق بمبرهنة فيثاغورس العكسية. سنطبق مبرهنة فيثاغورس العكسية. سنكتب لدينا هنا كما تعرفون أن الوتر دائما هنا ما زال لا نعرف أنه هل هو قائم. إذا الوتر نعرفه هو المقابل للزاوية القائمة. إذا الوتر هنا هو DF. إذا سنكتب DF كاري كم يساوي 25 سنتيمتر مربع لأنه استثناء. ونقوم بمجموع الضلعين آخرين دي أو كاري بلس أو إف أو كاري. هنا دي أو كاري هي 9، هنا أو إف هي 16، سنجد 25 سنتيمتر مربع. ومنه أو من واحد هذه نكتبها واحد وهذه 2، النتيجة 1 و 2. من 1 و 2 نستنتج أن دي اف أو كاري يساوي دي أو أو كاري زائد أو اف أو كاري يساوي 25 سنتيمتر مكعب. وبالتالي المثلث دي أو اف قائم الزاوية في أ. إذا هنا استعملنا وبالتالي هنا يجب أن أضيف هنا وبالتالي حسب مبرهنة فيثاغورس العكسية وبالتالي حسب مبرهنة فيثاغورس العكسية المثلث دي أو اف قائم الزاوية في أ. طبقنا هنا فيثاغورس العكسية. الآن سنمر إلى باء إي منتصف القطعة أو اف. إذا سنحسب دي إي. إذا هذا هو الدي أو، وعرفنا بأن الدي أو إي فهو مثلث قائم الزاوية كما بينا سابقا. سنطبق الآن مبرهنة فيثاغورس المباشرة. لدينا دي أو إي دي أو إف مثلث قائم الزاوية في أ. هذا الشرط ديال فيثاغورس المباشرة. إذا حسب مبرهنة فيثاغورس المباشرة مربع الوتر هنا المربع هو دي اف أو كاري. إذا هنا ليس دي اف فهو دي إي لأننا نريد هنا دي أو إي. إذا دي أو إي هذا المثلث الصغير فهو كذلك قائم الزاوية دي أو إي. إذا دي أو إي مثلث قائم الزاوية في أو. إذا الوتر هنا هو دي إي. إذا دي إي أو كاري يساوي دي أو أو كاري زائد أو إي أو كاري. كنعرفو أن أو إي هو أو إف على 2 تساوي أو إف هي 4. إذا أو إي هي 2 سنتيمتر. لماذا؟ لأن إي
منتصف EF. ممكن أن نكتبها هنا لدينا حسب في الأول E منتصف EF، يعني أن E نصف EF. النصف ديال 4 هو 2. داكوغ، إذا نديروها بين قوسين. إذا هنا نريد DE. DE au carré يساوي DE هو 3 هي 9، 3 أس 2 هي 9 زائد EI 2، 2 أس 2 هي 4 تساوي 13. إذا DE هي جذر 13. إذا قمنا بحساب جذر 13 ستعطينا تقريبا 3.6 سنتيمتر. إذا الآن هذا بالنسبة للدي. الآن يقول نبين أن السؤال الثاني، نبين أن AD عمودي على الدي إي. AD يعني الارتفاع عمودي على الدي إي. حنا كنعرفوا أن دائما الارتفاع يكون عمودي على القاعدة. القاعدة هنا هي دي او اف، و AD هو الارتفاع. إذا غتلاحظوا أن الدي إي يوجد ضمن القاعدة. إذا AD عمودي على الدي إي. إذا بسيط غنكتبو لدينا AD هو الارتفاع، AD هو الارتفاع عمودي على القاعدة، عمودي على القاعدة دي او اف، دي او اف عمودي على القاعدة دي او اف. إذا وبما أن دي إي المستقيم دي إي ضمن المستوى دي او اف، فإن AD عمودي الارتفاع سيكون عمودي على الدي إي. إذا ها هي بيناها. إذا بسيطة، لدينا الارتفاع عمودي على القاعدة والدي إي ضمن القاعدة. إذا AD عمودي على الدي إي. الآن سنمر إلى السؤال الثالث. نبين أن حجم هذا الموصول القائم ABCDEF ABCDEF الحجم ديالو هو 36 سنتيمتر. إذا دائما غنكتبو القاعدة ديال الحجم هي مساحة القاعدة في الارتفاع. هنا القاعدة عندنا مثلث قائم الزاوية، مساحة المثلث قائم الزاوية هي دي او مضروبة اف مقسوم على 2، وهنا الارتفاع هو AD. من بعد كنعوضو شحال كيساوي دي او 3 اف 4 على 2 نضرب في AD 6. إذا غتعطينا 12 على 2 هي 6، 6 في 6 غتعطينا الحجم بفي هي 36 سنتيمتر مكعب. إذا هنا الحجم ديال ABCDEF هذا هو الحجم ديال هذا الموصول القائم. الآن نذهب إلى السؤال الرابع. الآن التصغير أو التكبير. قمنا بتكبير ABCDEF فحصلنا على موصول قائم قاعدته 24 سنتيمتر. حدد نسبة التصغير. إذا هنا عطاونا المساحة. إذا لدينا المساحة لموصول قائم مصغر 24 سنتيمتر مكعب مربع عفوا، المساحة ديال القاعدة ديال المثلث القائم الزاوية سنحسبها دي او ديال المثلث الأصلي او اف على 2 هي راه حسبناها هنا هي 12 على 2 هي 6 سنتيمتر مربع. إذا المساحة الأصلية هي 6 سنتيمتر، وهنا المساحة المكبرة 24. شتو المساحة كبرت كانت 6 ولات 24. إذا بغينا نحددو نسبة التكبير كنديرو ك، بما أن هنا كنحسبو المساحة كنحددو نسبة التكبير بالمساحة يجب ضروري أن نقوم بأس 2، وهنا كنديرو المساحة المكبرة على المساحة ديال ABCDEF يساوي المساحة المكبرة 24 على 6 تساوي 4، و 4 هي 2 أس 2. إذا ك تساوي 2. هذه هي نسبة التكبير يعني بالضعف. كبرنا الموصول القائم بالضعف. نتمنى أن التكبير الآن واضح. الآن نتمم، نذهب إلى السؤال الأخير في التمرين السادس. التمرين الموالي أو السؤال الأخير يقول احسب
حجم المرسول القائم المحصل عليه بعد التكبير. سنحسب الحجم ديال المكبر VM. سنستعمل القاعدة باستعمال ك. إذا في بريم هذا الحجم المكبر كيساوي ك أس 3 في الحجم المصغر، هو الحجم ديال أ بي عفوا ليس الحجم المصغر، الحجم الأصلي أ بي سي دي أو إف. إذا في بريم كتساوي ك، حسبنا ك هي جوج أس 3 مضروب في الحجم ديال أ بي سي دي حسبناه هو هذا 36 سنتيمتر مكعب في 36. إذا في بريم كتساوي 8 مضروب في 36. إذا في بريم هذا الحجم المكبر، إذا قمنا بحساب 8 مضروب في 36 سنجد 8 في 6 48، 24 زائد 4 28 سنتيمتر مكعب. إذا هذا هو الحجم المكبر. إذا هذا بالنسبة للتمرين تمرين 6.